يعني انتوا صدق تحجون؟ صدق بطل يبيع عندنا المحل؟ يعني انا مزينين تدارت بروحي. عمو والله ظليت انتظر البارحه ال 12 واليوم جاني. السلام عليكم. عليكم السلام. البارحه ال 12 انتظرك وماكو. والله انا جيت بخصوص هذا الموضوع. بطيت ما ارد ابيع على المحل. براحتك، بس مره ثانيه فكر زين قبل ما تعطي كلمه. زين ياب، ما قال لك شنو السبب؟ لا كان يصير بي هيك. ما تتحدى انت تنزل راسي. سهله. لك رمزي؟ ياب. اقول لك رمزي، هذا الولد اللي باع المحل ابو ادهم نعرفه احنا، يتعامل ويانا؟ لا والله ياب، ولد فتح جديد حتى ما يسوق من عندنا. تمام، ان شاء الله بعدهم ما متكاتبين على المحل. ترى السبب واضح، ابويا ماكو غيره، لا دا يرحمني ولا دا يخلي احمد الله تنزل عليه. هاي البيعه لازم متم، لان انا ما عندي طفل يطلع عن شغل، وما طول هو افكر هيك فخليه يتحمل. شوف المحل جد تريد فلوسه ويوصل لنا. ابو معتز انا اعطيته كلمه للرجال بعد، شلون تراجع بيها؟ اخي انت ما تدري شنو قصه هذا الرجال. هذا يريد يحارب ابويا باخويا. يابا طولوا بالكم، انا عندي خوش حل يفيدكم هذا المحل. يعني شلون يفيدنا هذا المحل؟ وانت وين تروح؟ سبحان الله، الارزاق بيد الله. اجاني ابو نور هذا ابو المحل الركن، قال لي احسن ما تاخذ هذا المحل تجوه، تعال خذ محل يوجه وبسعر مناسب، انا تعبت وولدي سافروا. شو تقولون؟ صدق تحكي عمو؟ هذا المحل بالحلم ما اتوقع يصير لي. عمو انا احب ابدي من الصفر، وهذا المحل تدرون ايش قد صارف عليه وتعبان على ديكوره. ياب، ايش قد تريد بالشهر؟ بس شرط تعطينا مطلق الحريه بالمحل. ابني ايش تعطوني انعم الله، وسووا اللي يعجبكم، وحتى اذا تردون غيروا اسم المحل. والله يا عمو هاي السالفه قلت اقول لك عليها بس كنت مستحي منك، والله اكو اسم ببالي. وش ناوي تسميه بالله؟ انت مالك يجيك الصافي. تقوم قوم انا عازمك على شاي. تشرب شاي عمو؟ بالعافيه، شربوا شاي وشوفوا محلي الجديد. هسه يجيني ابو نور اتكاتب وياه، بغضوا المحل القديم بالعافيه عليكم. اذا القديم ويجي ديكوره، الجديد شو راح اسوي؟ قوم قوم، مش انا مطيقك عود. قل لك ابو معتز، الشيء اللي تسويه غلط، والله غلط. والله انا افضل لا تتدخل بشغلات ما تخصك، حتى ما تسمع حكايه ما تليق بحقك بعدين. اقول لك ابو معتز، اذا انا ما اتدخل لعد منو يتدخل؟ معتز بعده صغير. والله ما طولت يا روح. والله ببالي فكره تسويقيه الا عوج. كله توفيق من رب العالمين. تعال اشرب تعال. يا هلا بالشباب الطيبه. اقول لك شنو معتز عايفل ابوك؟ كنت يمك ما انام، حيل من غدرك اخاف، لا تقولهم عفت لا انا عوف وما انعاف. لا طردني. عاش صوتك. ثون معتز، انت ما تستاهل. معتز، هذا الشامبر ما يذكرك بشيء؟ كل شيء ما يذكرني. اوفى يرحم والديك. بس معقوله محلنا يطش شلون ما طش هذا الشامبر؟ هاي شنو معتز؟ بين فتح مشروع جديد. هسه شوفكم هذا معتز الفاشل شو راح يسوي؟ اسوي لكم اياه سبرايز. دايو سبقني للبيت انا اروح بشغله وارجع. وقف وقف. هاوي مو ابوك طردك، ابوك ما حد يسيطر عليك. نص ساعة تلحقني للبيت، ترى اقفلها الباب، يلا لك. اقول لك ابو معتز، اني قررت اريد حصتي وارد افتح له محل وحدي. انتوا شنو سالفتكم بابا؟ انا مقصر وياك بشيء؟ ليش تريد تطلع؟ مليت منك ومن تصرفاتك، حياتك عايشة كلها غلط بغلط. سيف، الزم حدك ولا تتجاوز، لا تنسى انا اخوك الكبير. قضيت عمرك تمشي كلمتك علينا، هالمرة ما بيها مجال، اريد حصتي من المحل. السلام عليكم. شنو ماكو احد هنا؟ تفضل حبيبي. عمو اريدك تسوي لي قطعه مال محل مال ملابس. تعال يا عمو قبل احنا ناكلك، شنو التصميم اللي ببالك؟ والله يا عمو تصميم على ذوقك، المحل جديد هو. تعال عمو تعال اقعد، شنو اسم المحل؟ والله يا عمو سمي لي اياه ازياء المطرود. عمو شنو انت طارديك؟ اي والله عمو طردوني.
ولا يخليك، الجار المطرود معروفة بكل أنحاء العالم. الله يوفقك عمو. والله ياب خوش قطعة. بس قول لي المسواق شلون راح نسوقه؟ معتز؟ والله بعده ما جاي. السلام عليكم. اعطيني رايك بالاسم، شلونه؟ ازياء المطرود. عمي انت شنو تريد تسوي؟ مضحكه للناس؟ لك بابا كل شيء مقدر ومكتوب، جوز طريقتي اللي بيها صالح. عمي اسكت. تعال وراي، لك بابا بقت شغله لازم اروح ما اكملها. تروح انت. منو لازمك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، تفضل تعال. والله عمو قالوا لي انت تروج من هاي السوالف، اريد اسوي صفحه بس اريد يصير بيها متابعين، تقدر تعلمني؟ سهل عمو، بس الصفحه بشنو تريد تستخدمها؟ والله يا عمو فتحت محل مال ملابس، واريد صفحه حتى انشر بيها البضاعه. اقول لك يابا غير تبارك للمعتز. تدري ايش سمى المحل؟ يا محل هذا من هين؟ ابو ادهم اعطاهم محله واخذ محل ابو نور. وش سمى محله؟ معتز المطرود. دايو افتح كاميرا على السريع وصورني. افتح.